في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في الحلقة السابقة تكلمنا عن تعظيم الله سبحانه وتعالى للقرآن، والآن أتكلم معكم عن تعظيم النبي صلى الله عليه وآله وسلم مع القرآن، وكيف كان حال النبي صلى الله عليه وآله وسلم مع القرآن. كان الرسول صلى الله عليه وآله وسلم يقوم الليل كله بآية حتى تتفطر قدماه. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: شيبتني هود وأخواتها، لما فيها من آيات تدك الجبال دك، آيات عظيمة مبكية مؤثرة فيها وعد ووعيد. النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يحث الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم على التمسك بالقرآن وحفظ القرآن وتدبر القرآن. فكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: الماهر في القرآن مع السفرة الكرام البررة. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقدر حافظ القرآن ويعطيه شأنه وقدره. حتى في غزوة أحد عندما مات كثير من الصحابة واستشهد، من قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الدفن؟ اسمعوا يا أهل القرآن، قدم حفاظ القرآن وأهل القرآن في الدفن. النبي صلى الله عليه وآله وسلم جعل حفظة القرآن يتصدرون المجالس والمحاريب. هكذا كان يعظم النبي صلى الله عليه وآله وسلم القرآن، فمن باب أولى أن نعظم نحن هذا الكلام العظيم، وأحسن الحديث كلام ربي عز وجل. شاب لم يثنيه المرض وصعوبة الحركة عن حضور حلقات القرآن. فعلا هو رسالة لكل شاب متكاسل ومتثاقل عن الاجتهاد في حفظ كتاب الله عز وجل. عندما نرى شخصا، الآن أنا أقابله الشيخ محمد، أصيب بإعاقة، الله سبحانه وتعالى أصابه ببلاء، ولكنه شكر هذه النعمة لله سبحانه وتعالى أنه يحرص على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، ويجتهد أن يحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، ويصر على أن يحفظ هذا الكلام العظيم، القصة العجيبة والجميلة مع الشيخ محمد. كيف حالك يا شيخ محمد؟ الحمد لله. والله حلو هالابتسامة هذه، الحمد لله، ابتسامة جميلة. الحمد لله. حدثني عن بداية حب وشغف الشيخ محمد حيدر لحفظ القرآن الكريم. عندي صاحب اسمه الشيخ مهند. نعم. أنا قلت له أبى أحفظ. نعم. قال لي خلاص أنا ما عندي مشكلة. نعم. ففي واحد شو اسمه تعرفت عليه. نعم. اسمه أستاذ أحمد حسن. نعم. قلت له أنا بأجي عندكم دار الفرقان. يعني الشيخ مهند أخذت منه فترة قصيرة بس. نعم. وبعدها كملت القرآن في دار الفرقان. والله هو منذ الميلاد، يعني ولد هو من مواليد المدينة هنا، ولد في المدينة المنورة، فكان عنده شوية موية بتصهر في الرأس من هو صغير، فتعمل له عملية في رأسه وتحط له جهاز في الرأس هنا، عشان الموية اللي تتجمع في الرأس تيجي في البطن. الآن في جهاز في رأسه مركب يوصل الموية لحد البطن هنا، لكن عنده تقل في الرجلين طبعا، ما يقدر يمشي كويس،
إلا بالعصاية أو يركب العجلة دي أو العربية. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. لانشغال والد محمد بالعمل خارج المدينة المنورة، كان محمد يجد صعوبة في التنقل من بيته إلى حلقات التحفيظ، ولكنه اجتهد يبحث عن مختلف الطرق التي توصله لدار الفرقان. كيف تذهب إلى دار الفرقان؟ يعني من يذهب بك إلى دار الفرقان؟ يعني أنت لا تستطيع يعني أن تذهب وأنت مصاب بهذا المرض. المرض مو مشكلة يا شيخ. نعم. بس ولكن أنا أحب قراءة القرآن الكريم. نعم. إصرار. أحب قراءة القرآن الكريم جدا. نعم. فإيش قلت المرض مو مشكلة. نعم. المرض يعوضني بالله الله سبحانه وتعالى. الله. أهم حاجة إني إيش أتعلم القرآن بإخلاص. والله هو محمد من شدة رغبته في التحفيظ يعني تحصله من الساعة 2 يبدأ يجهز نفسه 2 ظهر، والساعة 3 يخرج إذا كان في حتى كان في عقبة حقة المواصلات ما يحصل مواصلات. الآن عنده عربية آلية، العجلة دي الآلية دي الشحن الكهرباء دي يمشي بها بنفسه لحد التحفيظ هناك، يطلع من بدري الساعة 3:30 خارج نفسه لحد ما يوصل هناك، ومن هناك يجي بنفسه في وسط السيارات في وسط يقولوا لا نوصلك نوديك كذا، يقول لا أنا أمشي لوحدي. ذهبت فيها إلى الفرقان، دار الفرقان، تذهب بالدراجة؟ ذهبت إليها. كم يستغرق الوقت تقريبا؟ 1.5 ساعة. بعيدة دار الفرقان. بعيدة ما يخالف، ولكن أنبسط. كيف تنبسط؟ أنبسط، أحس إني براحة، ما أحب أتأخر دقيقة واحدة. كان يمشي بالعصاية دي، يمشي بالعصاية دي، والآن يمشي لحد المسجد هنا بالعصاية برضو برجوله بس. تقريبا إذا رحت مشي بهذه تمشي بهذه كم ياخذ الوقت؟ والله ياخذ كثير. كم تقريبا؟ أخذ لي 2.5 ساعة. 2.5 مشي بهذه، ما شاء الله. بهذه العصات يتكي عليها ويذهب برجله وهو مصاب بهذا المرض، شافاه الله سبحانه وتعالى، 2.5 لكي يحفظ القرآن. ينزل بصعوبة في السلم 4 طوابق، 4 من الطابق الرابع أو الدور الرابع لحد ما يوصل تحت، ويركب العجلة أو العربية حقته ويمشي بها في الحر. كل هذا اجتهاد، فما بال الناس يعني اللي ربنا أعطاهم الصحة وأعطاهم العافية وأعطاهم كذا، يعني حاولوا يغتنموا يعني هذه الفرصة. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ محمد، ايش هذه القراءة الجميلة. هو فرحان جدا يعني زي محمد فرحان بتحفيظه ده، يعني كل ما يقابلني يا عمي أنا حفظت اليوم سورة، يا عمي حفظت رز جزء. إن شاء الله أنت صوتك إن شاء الله جميل. أكون من أهل الجنة. آمين آمين. إنه سكنى لصدري وهو أنسي عند قهري. إنه سكنى لصدري وهو أنسي عند قهري ودوائي بابتلائي. إنه نور لقبري ودوائي بابتلائي. إنه نور لقبري. إنه نور لقبري.
بفضل من الله سبحانه وتعالى وصلنا إلى هذه الدار، دار القرآن الجميلة. من أول ما دخلنا أنا وفريق العمل حقيقة انبهرنا من هذا المبنى الجميل في مدينة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، دار القرآن. ومعي الآن الشيخ الفاضل، الشيخ الغالي، الشيخ عبد الوهاب زمان، مشرف هذه الدار وهذه المدرسة، يطلعنا ما شاء الله على هذا الإبداع القرآني وهذه الدار القرآنية بكل ما فيها من حلقات ومن متميزين. بين البرايا. هذه أكبر حلقات المدرسة، وهذا من أكبر المشايخ عندنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا الشيخ يحيى. هذا الشيخ يحيى عبد الهادي، المدرس الأول على مستوى المدينة المنورة. الله أكبر. كيف الحال شيخ؟ طيب إن شاء الله، أموركم طيبة. منهاج دستور الحياة لقلوبنا طوق النجاة. في هذه الدار، دار القرآن المتميزة حقيقة في مدينة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أجلس الآن مع من تخرج من هذه الدار ما شاء الله تبارك الرحمن وحفظ القرآن الكريم كاملا فيها. وهذا الطالب ما شاء الله شيخ عبد الرحمن عبد السلام محمد، ولا محمد عبد السلام؟ لا، عبد السلام محمد. ما شاء الله ما شاء الله. كيف حالك يا شيخ؟ الحمد لله بخير. طيب إن شاء الله. الحمد لله. الله يحفظ. نريد أن نسمع منك شيئا من القرآن، كتاب الله سبحانه وتعالى. بس. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ما شاء الله تبارك الله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبت القرآن في قلبك يا حبيبي. آمين. ما شاء الله. أنت في البيت يا شيخ عبد الرحمن الوحيد الذي تحفظ القرآن؟ لا، أنا أخويا والوالد. ما شاء الله. الوالد يحفظ القرآن وأخوك يحفظ القرآن. ما شاء الله تبارك، يعني عائلة قرآنية ما شاء الله تبارك الرحمن. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. كيف حالك يا شيخنا؟ الحمد لله. شيخ محمد عبد السلام. نعم. أخوك الذي أجرينا معه اللقاء عبد الرحمن عبد السلام. أسرة ما شاء الله إخوانية. أنت أكبر منك بكم سنة؟ سنة. أنت كم عمرك؟ 14. هو عمره 13 سنة ما شاء الله. تراجع يوميا؟ إيه. تراجع؟ كم تراجع في اليوم؟ 3 أجزاء. 3 أجزاء يوميا. وفي العطل؟ طبعا أحيانا نزيد 5 أجزاء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبت القرآن في قلبك، وهنيئا لك ولوالديك حفظ القرآن. أسأل الله سبحانه وتعالى لك التوفيق الدائم يا حبيبي. ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. المقرأة الإلكترونية هذه تعلم عن طريق النت. نعم. روادها من 38 دولة في العالم. ما شاء الله. أي نعم. ويقرئ بكل القراءات. هذه المقرأة الإلكترونية ما شاء الله. روادها من كل السلام عليكم ورحمة الله. جزاك الله بالخير. كيف الحال شيخ؟ الله يبارك فيك. هذا الشيخ أمين. ما شاء الله. مقرئ بالقراءات العشر. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. الله يحفظكم. من فين يقرأ هذا؟ من الصومال، من هولندا، لكن هي اصلا من الصومال بس هي ساكنه في هولندا. اي يعني صومالي يسكن في هولندا. امرأة. نعم. تقرأ وأنت تسمعه وصحح لها. صح لها. ما شاء الله تبارك الله. أعيدها مرة أخرى. فإنهم عدو لي. أعيدها. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
يعني حقيقة كل مكان نزوره نجد فيه إبداعا قرآنيا، يعني ما شاء الله تبارك الله. هذه المدرسة مع الشيخ عبد الوهاب، يعني المفروض يقولون نحن نعلم من عندنا، يعني من أهل المدينة بضاعتنا، ولكن هم يريدون نشر الخير حتى في كل دول العالم عن طريق هذه الدار. شيخ حارث، شاركت في مسابقات قرآنية؟ مسابقة الليلة العالمية لتحفيظ القرآن في جدة، نعم. حصلت على أي مركز؟ حصلت على المركز الأول. والمسابقة الأخرى؟ واختبار الجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم، وحصلت على المركز الثالث على المدينة. وجاءوا على قميصه بدم كذب. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. بعد أن حفظت القرآن تغيرت حياتك؟ بالتأكيد. كيف؟ تغيرت يعني في الأخلاق، في الأسلوب. نعم. وأيضا يعني الناس يعزوك يقدروك، لما تكون حافظ القرآن الناس يحترموك ويرفعوك. لا أعتقد أن كل من يشاهد من الوالد أو الوالدة أو أولياء الأمور لا يتمنون حقيقة من قلوبهم أن يكون واحد من أبنائهم أو بناتهم يحفظ القرآن بهذه الطريقة، ولكن التوكل على الله والإخلاص والدعاء والاجتهاد سترون بإذن الله أبناؤكم بمثل ما شاء الله حارث وغيره من حفاظ كتاب الله سبحانه وتعالى. بين البرايا كم شدا ويردد الكون الصدى يوم تجلى بالهدى قرآننا فيه النجاة. اقرأ تدبر في خشوع شوقا تفيض به الدموع ينسب سحرا بالضلوع بالنور في كل اتجاه. حاولنا أن يكون التمهيد شوية بعيد نعم عن حلقات التحفيظ التمهيدية هذه، نعلمهم القراءة الصحيحة، كيف يجمع الحروف ويكون منها كلمات ويهجيها ويقرأها عشان إذا بدأ عملية الحفظ. نعم. ومع هذا إنه في طلاب ما شاء الله بيحفظوا، ولكن عملية إتقان الحروف ومعرفة ربطها مع بعضها، رسم الحرف، هذا كله الحمد لله نعم بيجيدوه بطريقة جيدة إن شاء الله. ما شاء الله، والمباني جميلة شيخنا. الحمد لله الحمد لله. هذه أول فصول التمهيدي، منهج التمهيدي يعني. نعم. نحن معتمدين القاعدة النورانية نعم للتعليم. السلام عليكم. السلام عليكم. الله بخير. كيف الحال؟ الله يجزاكم خير شيخنا، الله يحفظكم. يعني أنتم من تؤسسون، هم من يحفظونهم. صحيح. الآيات التي يصلون بها بإذن الله عز وجل تكون في موازينكم بإذن الله. الآن يقرؤون بالتهجي كلهم. من أي مكان من المصحف الآن؟ بإذن الله تعالى. أريدك أن تقرأ من هنا. اقرأ ولكن من غير تهجي. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. من قلبنا بنحب القرآن ربنا نور الحياة ماشيين عليه طول عمرنا. تفضل يا أخ فهد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. هذا استوديو ما شاء الله. تفضل. تلفزيوني إذاعي في نفس الوقت. ما شاء الله تبارك. أي نعم. هذا الجزء التلفزيوني لتسجيل سيديهات. يعني هذا ما شاء الله هذا تلفزيوني. تلفزيوني. تسجلونهم في هذا المكان. نسجل ولطلابنا
المميزين ولمعلمينا أصحاب الأصوات المميزة. الله. نسجلهم ونهديهم لضيوفنا في الحفلات المختلفة، والناس بيطلبوا بعض هذا النماذج من القراءات المميزة، خصوصا نعم. صغار السن يعني مرغوبين أكثر في نعم. هذا المجال. يعني أنا بصراحة شيخنا شيخ عبد الوهاب، أول ما دخلنا أنا والشباب برا والفريق العمل كامل، من برا قاعد نقول ما شاء الله كأن احنا داخلين قصر من القصور. الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله. وهي كذلك. ما شاء الله، يعني هو كان قصر. كان قصر نعم للمتبرع. كان قصر لأصحاب الوقف. نعم. المدرسة هذه تخضع نعم. للإشراف الفني للجمعية الخيرية نعم. لتحفيظ القرآن الكريم. نعم. ماليا وإداريا تخضع للوقف. نعم. الوقف هو عبارة عن مثل المبنى المجسم أيوة. الوقف نعم عمارة في المنطقة المركزية، فندق تقريبا، خصص ريعها للصرف على المدرسة. الله. نعم. الله. إخواني وأحبابي، لا يكون فقط التبرع جميل جدا والإنفاق جميل جدا، وهذا من القربات إلى الله سبحانه وتعالى وعمل الخير، ولكن لا يكون عمل الخير فقط كفالة يتيم وعمل الخير فقط حفر آبار، هذا جميل جدا، ولكن انظر لما يكون العمل في خدمة كتاب الله سبحانه وتعالى بهذا الإبداع. لما الواحد يكون عنده مال ويقول أريد أن أعمل وقفا لشيء فيه خير يقربني إلى الله سبحانه وتعالى، أنا أقول من قلبي ما رأيته في هذا المكان. تخيل كم طالب في هذا المركز شيخنا تقريبا في الفترتين الصباحية والمسائية تقريبا 900 طالب. 900 طالب يقرأ ويحفظ القرآن ويقرأ القرآن هذا في هذا المكان كله، ومن دل على الخير صاحب الوقف يصل إليه كل حرف يقرأه كل طالب بإذن الله عز وجل. هذه رسالة من قلبي. شكرا لك والله على هذه الرسالة. نعم. لازم نعرف احنا أهم شيء أفضل الذكر قراءة القرآن. الله. أفضل الذكر قراءة القرآن، والرسول صلى الله عليه وسلم كم كان حكيم عندما قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الله. لم يكتفي صلى الله عليه وسلم بالقول خيركم من تعلم القرآن. تعلم القرآن لوحده كنز كبير. نعم. تعلم سورة من القرآن هذا خير كبير نعم. لصاحبه. نعم. لكن ما توقف عند التعلم. نعم. قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. لا، ويمكن يكون ليس فقط الشيخ الذي يعلم، ممكن يكون صاحب الوقف هو من علم. هو من علم. كل من يساهم في تعليم القرآن هو معلم للقرآن. نعم. ويدخل في الخيرية. يدخل في الخيرية ما في شك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم وأن يثبت القرآن في قلوبكم وأن يعينكم على تعليم وخدمة كتاب الله سبحانه وتعالى. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير، فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى